السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع إعلانات سباق قلميم من تنظيم عصبة أبطال الشاوية، ومع البطل حمزة اللي كيعلن بربعة الحمامات، اللهم بارك. حمامة يلا كي طاحت دابا مع البياسة الأولى ديالك حمزة خويا، اللهم بارك. كما كتشوفوا الإخوان، ذكر ال série ديالو 95 322 2022. 2022، اللهم بارك. ذكر كما كتشوفوا allongement خويا ديالو، ها هي البياسة 35 922. 922، التاريخ كلشي كاين هنا، اللهم بارك. مع البياسة الثانية حتى هي اللي كتعلن. هاي. كما كتعرفوا هاد النهار ديال الطوابه كانت déclaration واحد عبد الصمد طاشا بالطوابه، حمزة هو تبارك الله بالطوابه. 15 177. 15 177. هاي نشوف. اللهم بارك اخويا. ها هي الاخوان، 15 177 2022، اللهم بارك. بياسه الثالثه، كما كتعرفوا الاخوان، الطلقة دايزه في المستوى المطلوب اللي كيعشقوها بعض المواليع في المستوى. كانت رياح معاكسه، واخا الحمام تطلق في نهارو، الحمام جا بعداك تبارك الله صحيح، اللهم بارك. هذه النتوه البياسه الثالثة عندك ياك؟ الثالث. الكارت الثالث، كما كتشوفوا الرقم ديالو تا هو غا هو فين؟ 19 31 على 22. 19 31 على 22. هذا فيه. 19 31 عندك تما. ها هو المهم الاخوان اللي غيقدر يشوف غيشوف 19 31، ها هي. هو شوف. ها هي في ديك الثانية راه 19 31، اللهم بارك. كما كتعرفوا الاخوان، كما قلنا لكم، الطلقة راه داس قاصحة والحمام راه جرى فيها، واخا الناس وقفوا على المطلق نشحوه، الحمام لقى البرد فاس اخويا. كما كتشوفوا الحمامة تبارك الله الرابعة. راه يتلاح دابا. هذه يلاه كيتلاحد دابا هذا الطير راه، اللهم بارك. ولدو هذا اللي قلتي دخل الثاني ولا؟ هذا بوات الاولاني. الثالث. لا، بوات بوات الثالث. تبارك الله، تلاح بولدو الثالث، تلاح هذا الرابع. هذا هو اللهم premier البرج العام اللي فات. premier البرج تبارك الله. premier في اللهم العصبة بارك. العام اللي فات في البرج. ما كيباتش هذا اخويا، اللهم بارك. الرقم ديالو الاخوان كما كتعرفوا 61 46. 46 8، راه فايتين مديرين les contrôles. 2020، هو 2020. premier. 46. اس pigeon في ال demi. اس pigeon في ال demi، اللهم بارك. والله ما بغى يبات بالله برا. هنيئا لك اخويا حمزة. الله يحفظك ليا. حاضر اخويا بهاد المطيلقات هادو. ها هو 26 973. 973. على 2020. الف مبروك لك اخويا حمزة. الله يحفظك ليا. l'appareil ها هي الاخوان كما كتشوفوا، البياسه الاولى 35 922 مع هذاك الرابع غلطنا في ال série، كي ال série ديالو. ياك ماشي ال série ديالو، هذاك الرابعة ديالو 61 468. كما كتشوفوا البياسه الثانية ثلث جوج الاخرى، جوج الثانيين روندا. وهذه يلاه كي طاحت دابا في هذا التوقيت هذا ديال ال série ديالو غلطنا فيه ياك اخويا، ماشي مشكل ماشي مشكل، اللهم بارك. جات.